كنت من صناع الافلام القصيره او حتى من صناع قصص المصوره وكتقلب على مؤثرات صوتيه اللي تقدر تستعملها في الفيديوهات ديالك. في هذا الفيديو غنتعرفوا على طريقه سهله غتخلينا نصنعوا المؤثرات الصوتيه ديالنا بطريقه سهله منها ما كاين، ولكن نطلقوا بعد الانترو. Welcome to Cali, creator where dreams come alive. Every day a brand new video, we're gonna thrive. Ooh, yeah. We're giving you the latest info, we're rounding up the news. And we're spreading joy and happiness to benefit all of you. So come on, let's dance and let's celebrate. We're creating a community, don't hesitate. Together we'll chase our dreams side by side. In this new Cali world, let's all be happy and ride the tide. السلام المغاربه كاملين من طنجه حتى للقويره، مرحبا بي عندكم ومرحبا بكم معايا في تو كالي. الفيديو ديال اليوم غادي نتعرفوا على موقع ناضي بزاف الخوت. كنعرف شحال ديال الناس يلاه بدات في صناعه الافلام القصيره او حتى القصص المصوره وتيقلبوا على مؤثرات صوتيه اللي يقدروا يستعملوها في الفيديوهات ديالهم، وتيحتاجوا يقلبوا بزاف ولا يصنعوها لراسهم، وهذا الشيء تيطلب معدات والمال وحتى الاستوديو. داكشي علاش قررت ندير هذا الفيديو للناس اللي كتقلب على مواقع اللي تقدر تساعدها في هذا المجال، ولقيت لكم اخوت واحد الموقع ناضي بزاف غادي يسهل عليكم الحصول على المؤثرات الصوتيه ديالكم وفابور، وتقدر تستعملها في اي محتوى تقدمه على القنوات ديالك. قبل ما نبداو الخوت والخواتات ما تنساوش تشاركوا في القناه وتفعلوا داك الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد. نمشيو اول حاجه الخوت غتجيو لهذا الموقع اللي غنخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف كما جرت العاده. والموقع ساهل بسيط ما فيهش تعقيدات بزاف، فيه واحد الخاصيات اللي نخليكم نتوما تستكشفوهم. غادي نهضر على حاجه وحده انا اللي اثيرتني في هذا الموقع. هذا الموقع معروف فايتين شارحينه الناس ليفل لابس. هذا الموقع الاختصاص ديالو هو تحويل النص الى صوت، هذا هو الخدمه ديالو، ولكن فيه واحد الخاصيات اخرى هي اللي جيت نشرح انا وحده منهم اليوم اللي غتنفع شحال من واحد. كتجي لهنا كدير get started for free، يعني راه فابور ولكن ماشي فابور كومبلي، كيعطيوك واحد الباقه اللي 10000 وقيله نجمه ولا 10000 كوينه كتستعملها وتعاود تستعمل واش تجرب مره اخرى ولا لا. انا عرفت غير هذه تعطيوك 10000 كوينه. كتجي لهنا كدير سينغ ويت جوجل، ها هي سينغ اب ويت جوجل، انا ديجا كنت مقيد فيه. غديروا بحال هكا الخوت كما كتشوفوا الخوت. هو هذه الواجهه دي ملي كتحلو وكتقيد فيه كدير الكونت ديال جوجل صافي تدخل تتقيد. كما كتشوفوا كتحط له هنا الكتابه هي الواجهه ديالو، كتحط الكتابه تيحولها لصوت، تختار الصوت اللي بغيتي. وجربت انا الصوت لقيته صوت رائع الخوت ممكن تستعملو. انا ما بغيتش نشرح لكم هذه الخوت، بغيت نشرح لكم الخاصيه. كتجي لهنا لهاد 3 شرطات تتبرك هاد الخاصيات اللي كاينين فيها، راه فيه بزاف ياك. كما كتشوفوا هذه تحول لصوت اولا تعدل في الصوت، ولكن انا غنهضر على هذه ساوند افكت. هاد ساوند افكت تتبركوا عليها كما كتشوفوا الخوت يخرج لكم هاد الباجي هذه تكتب له وغيعطيك ليفيكت اللي بغيتي انت، الساوند افكت اللي بغيتي، وغادي تجرب اي حاجه بغيتيها. انتم كما كتشوفوا راه عاطين هنايا لي ساوند اللي ممكن يعطيهم هما اولا تستعملهم. حنا غادي نديروا واحد اختيار اخر، انا ديجا كاتب واحد الصوت وغنسمعوها الخوت. غادي نجربوا هذا الصوت هذا بلونغلي، غندير كوبي وغنجي لهنا وغندير كولي، غادي نمسح هادو الخوت. نبغي غير صوت واحد وكدير له جينيريت. ولا كنتي ما كتفهمش لونغلي راه ساهله الخوت، راه تجي دير له غير ترجمه تراديكسيون وغادي يترجم الموقع. غير هو ما تيقبلش اي كتابه، تيقبل غير لونغلي، ولكن في الصوت خرج لي بالعربيه. كتبت له بالعربيه خرج لي بالعربيه، اما هذا ساوند افكت ما تكتبلوش بالعربيه. كدير جينيريت الخوت، ها هي كتبرك عليها. كنتسنى واحد شويه بيد من هو. انا قلت له هنا صوت اطلاق النار، وغنشوف واش يعطيني صوت اطلاق النار ولا لا. كما كتشوفوا الخوت ها هو خرج لي 4 ديال لي فيرسيون، ها هما اللي ممكن تيليشارجيهم بزاف، ممكن تيليشارجيهم بلا ما تسمعهم. ونسمعوا الخوت. هذا الاول، هذا الثاني،
هذا الثالث، هذا الرابع. بغيتي تيليشارجي غتجي لهنا داونلود، ها هو هبط عندك بالزربه. غنديرو اختبار اخر الخوت باش نشوفو واش كيصاوب كلشي. غنجيو لهنا غنختار هادي، وغادي ندير هنا وغادي ندير جينيريت. انا كتبت له انهيار جبل، صوت انهيار جبل. غنشوف واش يعطيه لنا ولا لا. ها انتم الخوت، صوت انهيار جبل عطيتو هنا، ونتسنى نشوف واش يعطينا ولا لا. حيت هاد الاصوات هي اللي ممكن انت تستخدمها في اي حاجه كتستعملها في الفيديوهات ديالك، اولا في افلام قصيره، اولا في قصص مصوره. انت تحتاج لي ساوند افكت اللي تقدر تخلي ديك الشخصيه حيه. غنشوف عاوتاني هذا ناضي، كما كتسمعوا الخوت ناضي، يعني اي حاجه كتبتيها له غادي يخرج لك الصوت ديالها. ما تبقاش تقلب ولا تجي تصنعها راسك، ولا انت اللي تمشي تصنعها ولا تقلب فين تصاوبها. هذا الموقع غادي يوفر لك هذه الخلفيه هذه. كما كتسمعوا الخوت انا هذا الموقع عجبني، داكشي علاش قررت نشاركو معكم، وانا متاكد بلي غتقدروا تستعملوه. يعني ممكن تستعملوه في اي حاجه تتخدم فيها نتايا، في اي مجال، في المجالات اللي ديال السوشيال ميديا او القصص المصوره او الافلام القصيره، تقدر تستعمل هاد الاصوات هذه. غنديروا تجربه اخيره الخوت، غادي نجيو نديروا هنا ساوند اوف كار، هذه غادي نديروا له كوبي، وغنجيو لهنا التجربه الاخرى باش نشوف واش كيخرج تقريبا كلشي. انا ما غاديش نجرب الاسماء كامله، وانما عطيت لي باز، وانتم ممكن اي حاجه طاحت لكم في بالكم وبغيتوا تحتاجوها في الفيديوهات ديالكم، غادي ديروا الكتابه ديالها هي سواء بالانجلي ولا بالعربيه، وغادي ديرها في هذا الموقع هذا. وغادي نديروا عاوتاني جينيريت، وغنتسناو الخوت. غادي نسمعوا الخوت. كما كتسمعوا هذا الداخل ديال العنبود تتحل، هذا دايزه، هذا شاده الطريق. كما كتسمعوا الخوت عطاني الاصوات بثلاثه اللي كتبت له عليهم، كتكتبهم بالعربيه كتحولهم للغه الانجليزيه، كديرهم له هنا كيعطيك الاصوات اللي بغيتي بطريقه سهله. خصك شويه الانترنت وشويه الوقت وتكتب له داكشي اللي بغيتي. وهذا الموقع انا متاكد بلي غادي يفيدكم بشحال من حاجه. انا جربت لكم غير هذه، ونخليكم تستكشفوا هذا الشيء كاملين، وغادي تجي لهنا وغتعرف التوتال. ها هو اللي عاطينك. انا استعملت 20%، ها هي، ها اللي عطاوني هما الكريدي اللي عطاوني، يعني يسالي هذا الكريدي. انا ما عرفتش، ممكن نتايا مثالي هذا الكريدي تعاود كونط اخر، اولا غيعطيوك عاوتاني كريدي اخر. هذه باقي ما جربتهاش الخوت، لانني استعملت منه غير شي حاجات في واحد الفيديوهات، خديت منه افيكتات استعملتهم في واحد الفيديوهات لواحد الناس. داكشي علاش عجبني هذا الموقع وقلت نشاركو معكم الخوت. هادشي اللي كاين في الفيديو اليوم. نتمنى يكون الفيديو عجبكم وما نكونش طولت عليكم، ولا استفدتوا من هذا الفيديو. كما جرت العاده خليو لي تعليق وديروا سبسكرايب لايك شير باش تعمل فائده على الجميع، وبيس عليكم. So come on, let's dance and let's celebrate.